كل الوعود كانت كدبه. يلا انت باقي على الوعود، اصحابهم لتكون هالفوت ما بين بشر ملعين. النهارده بيضحكوا في وشك وبكره بيخططوا لك لكمين الحياه. الحياه يا جميل مش رقص ومغنى ومزيكا، الحياه انتيكه متهالكه، والناس نيتهم مش سالكه وبيقتلوا بعض على مفيش. الناس مسطوله بحشيش، والبعض نازل تلطيش في كل الخلق الموجوده. الناس نياتها بقت سودة وبيقتلوا بعض على القوت. فمصمم تبقى هالفوت في وسط العالم؟ هتعاني ويتاني من الوجع ويتاني من العذاب. ومين شافك سعيد في حسدك هو في عيالك؟ ومين زلك؟ ومين كسرك؟ ومين هانك؟ ومين في الدنيا بتمسك؟ الناس ذمتها بقت قاسك. الدنيا سايقه وبتدور وانت متشعلق فيها، لكن جواك مخصور فبتحاول برضو تمشيها. وفي حاجات جواك مخبيها لكن دي باينه عليك، فعلى مين تاني هتداريها؟ ده الحزن باين في عينيك، فبتتفادى كل الصدمات لكن دي بتطعن فيك. الضرب كان عن عمد من اقرب الناس ليك، فمين كان ليك ومعاك ومن طعمك في سكات؟ ومين خاد من روحك؟ ومين الداوى في جروحك؟ ومين زلك؟ ومين اتشفى في عيلك وفي كتير اتمنى موتك؟ الرحمة في القلوب ما بتشتراش، فداوي جروحك انت بشاش لاجلي يلم. كل العلاقات يا صديقي اصبحت تغم، فتشعلقت ببان الرحمة، لقيتها في وشك مقفولة، والناس قلوبهم حجر كبرواز محطوط في صورة. دارة الحياة بتضيق وانت يا صاحبي بريء من كل الاتهامات. روحك سجنوها في عنبر من عنبر الشرفاء، فما تتعشمش بكل حاجة جواك، ورد الأذى أضعاف. كل اللي كان معاك أذاك هو باحتراف، فبلاش تعافر في ناس هلكوك وطعنوك هم بإيديهم. وما تعش في يوم هالفوت ورد الأذى ليهم. أنا نبضي الأخير كان سم، بخيت في كل اللي أذاني. كل اللي كان عارفني مكسور دايما وبعاني، فما تحنش لناس ببلاش عمرهم ما حنوا ليك. طبع الحياة غشاش فالكل هيطعن فيك.